السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. عندما ظهر الإلحاد في أوروبا أثناء عصر التنوير كان إلحادا فلسفيا ولم يكن إلحادا علميا، فالإلحاد له أسباب أخرى لا علاقة لها بالعلم. لكن أكبر لعبة يلعبها الملحد المعاصر أنه دائما يحاول أن يصور الإلحاد على أنه العلم، ومن هنا بدأ الإلحاد يغري بعض الشباب الصغير. سنعرض إن شاء الله في هذه الحلقة 10 أدلة على خطأ هذا التصور. هنحاول أن نبين كيف أن الملحد يدافع عن إلحاده ولو تعارض مع العلم. فلنبدأ على بركة الله. الدليل العاشر: العلم يؤمن أن الكون مرتب، الكون منسق، الكون منظم. العلم التجريبي المعاصر يقوم على هذه القناعة، يقوم على قناعة أن الكون مرتب، وإلا لما ثبتت صحة نظرية ولما وثقنا فيها أصلا. فلو لم يكن الكون مرتبا منسقا لما حصل تقدم في العلم، ولا درسنا ظاهرة، ولا عرفنا وجود قانون علمي. فالعلم ينطلق من هذه القناعة أن الكون منسق، منظم، منضبط بدقة. وهنا السؤال: من أين جاءت هذه القناعة؟ هذه القناعة مصدرها الاعتقاد بأن الكون مخلوق خلقا متقنا. فهناك نظرة توحيدية إيمانية مثلت أساس وأصول وبداية العلم التجريبي المعاصر. هذه النظرة التوحيدية الإيمانية أسست لقناعة أن الكون مرتب، ومن هذه القناعة نشأ العلم المعاصر. فرؤوس ومؤسسو العلم المعاصر كانوا من المؤمنين، والجامعات العريقة تأسست على يد الفكر الديني. أكبر جامعة في العالم جامعة هارفارد أسسها رجل الدين جون هارفارد. 90% من مؤسسي الجمعية الملكية العلمية في إنجلترا من أصحاب الدين في الغرب، ولذلك يعترف الملحد المعاصر بيتر أتكنز أستاذ الكيمياء بجامعة أكسفورد فيقول: العلم نشأ من الدين. وأصول العلم التجريبي المعاصر وضعها رجال الدين عبر التاريخ. فجابر ابن حيان المولود في آخر زمن الصحابة والملقب بالكيمياء الأول وواضع أسس العلم التجريبي المعاصر، وله في الكيمياء ما لأرسطو في المنطق، وطبقا لفرانسيس بيكون هو أول من علم علم الكيمياء، وهو أول من اكتشف الأحماض والقلويات وأطلق عليها هذا الاسم الذي ما زالت تعرف به حتى الساعة في الشرق والغرب، القلاي. جابر ابن حيان كان من أصحاب جعفر الصادق رحمه الله، وكان صوفيا دارسا للقرآن الكريم. أيضا ابن النفيس مكتشف الدورة الدموية الصغرى كان مصنفا في طبقات الشافعية. ابن رشد الفيزيائي والطبيب كان قاضي أشبيلية الشرعي، وكان فقيها مالكيا. مندل أبو علم الوراثة مكتشف قوانين الوراثة كان راهبا نمساويا. نيوتن أبرز علماء الفيزياء والرياضيات عبر التاريخ كان من طائفة الموحدين. وكل علماء التجريب ومؤسسو العلوم التجريبية المعاصرة كانوا من أتباع الشرائع السماوية. فالنظرة التوحيدية الإيمانية مثلت الأساس التاريخي للعلم الحديث، وهذه النظرة هي التي أعطتنا الثقة في الرصد والثقة في صحة القوانين وأن لها معنى وغاية وأنها ثابتة. وهذا يمثل ضربتين للإلحاد وليس ضربة واحدة. الضربة الأولى أن الإلحاد لم تكن له أي علاقة على الإطلاق بأصول العلم التجريبي المعاصر. الضربة الثانية وهي الأهم أن العلم ينطلق من قناعة أن الكون مرتب، بينما الإلحاد ينطلق من قناعة أن الكون ليس أكثر من خبط وفروض عشوائية وعبثية. فالإلحاد في ناحية والعلم في ناحية أخرى تماما، وما كان سيصبح للعلم معنى ولا ثقة لو كان الناس ملاحدة. فلولا إيمان الناس مسبقا بأن للكون غاية وأنه صنع بإتقان لما استوعبوا فكرة القانون ولما اكتشفوه. فإيمانهم بالقوانين قبل البحث عنها لأنهم آمنوا بوجود مشرع للقانون، آمنوا قبل ذلك بغائية ومعنى الوجود، آمنوا بأن الوجود خلق بإحكام. لولا هذه المقدمة وهذه القناعة لما كان هناك علم ولما عرف الناس معنى العلم. فما العلم إلا لرصد النظام القانوني الذي أودعه الله عز وجل في العالم. لكن الملحد سيتمسك بإلحاده ويرفض غائية النظام القانوني في العالم،
لأن الإلحاد دين. الدليل التاسع وهو تابع للدليل السابق: تبين للعلماء بالفعل صحة انضباط الكون كله، فالعلم انطلق من قناعة أن الكون مرتب، وتبين بالفعل أنه مرتب ومخلوق خلقا بديعا، فقد تبين أن الكون بالفعل يسير طبقا لقوانين صارمة، يسير وفق ثوابت فيزيائية ظهرت بإتقان مدهش، ثوابت ظهرت مع ظهور الكون. قال الله عز وجل: صنع الله الذي أتقن كل شيء. مثال واحد على الصنع المبهر سأذكره في هذه الحلقة، وهو اكتشاف موجات الجاذبية الذي أعلن عنه منذ عامين. أعلن فريق علمي دولي اكتشاف موجات الجاذبية التي تنبأ بها أينشتاين، وطبقا للنسبية العامة لأينشتاين فالسماء ليست فراغا كما كنا نتخيل، وإنما هي بناء. السماء مبنية، السماء نسيج محبوك منسوج بإتقان. قال الله تعالى في كتابه العزيز: والسماء ذات الحبك، وقال سبحانه: والسماء بنيناها بأيد. فالسماء طبقا لأينشتاين يحصل فيها تداخل الأبعاد المكانية الثلاثة: الطول والعرض والارتفاع مع البعد الزماني، فيشكلان نسيجا، بيشكلوا نسيج تدور فيه الأجرام والأفلاك، وتنتقل موجات الجاذبية على هذا النسيج بسرعة الضوء. موجات الجاذبية تربط الأجسام والكواكب والنجوم بعضها ببعض، فمثلا المسافة بيننا وبين الشمس 8 دقائق ضوئية، ولو افترضنا أن الشمس اختفت فجأة ستظل الأرض في مدارها حول الشمس لمدة 8 دقائق إلى أن تختفي موجات الجاذبية الخاصة بالشمس، ثم بعدها تنحرف الأرض وتنهار. لذلك قال الله عز وجل في كتابه العزيز: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. وموجات الجاذبية لو انهارت لن تستطيع كل البشرية بكل ما وصلت إليه من طاقة وعلم أن تمسك بالأرض ولو لثانية واحدة إضافية، هذا فضلا عن أي كوكب آخر، فضلا عن المجموعة الشمسية. قال الله تعالى: ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. فسبحانك ربنا وبحمدك. هذا مثال واحد على أن الكون مرتب مصمم بإتقان، ويؤكد الدين دائما على أن كل ظواهر الكون وقوانينه منضبطة مصنوعة بإتقان ولها هدف وغاية وليست عبثا. والعلم المعاصر أثبت بالفعل أن قوانين الكون منضبطة متقنة بإبهار ويمكن استيعابها، فكل شيء مفصل تفصيلا. قال الله عز وجل: وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. كل شيء مفصل منضبط بدقة. هذا التفصيل والانضباط الذي يقول به العلم والدين لا مكان له في التخيلات العشوائية التي يفترضها الملحد حين ينظر إلى الكون. إن افتراض الملحد عبثية فيزياء الكون هذا يمثل أكبر لعنة على العلم المعاصر، لأنه يحرم العلم من الثقة بالنتائج ومن حتى فكرة البحث عنها. فالإلحاد يسمم العلم والبحث، وكلما انفتحت آفاق العلم كلما تبين لنا كيف أن هذه القوانين لها معنى وغاية وتسير وفق تنظيم مبهر. هذه القوانين تؤدي وظيفة محددة ويمكن التنبؤ بها واستنباطها واستيعابها. فسبحان الذي أحسن كل شيء خلقه. فالعلم يؤكد دائما في كل بحث ومعادلة ورصد صحة النظرة الدينية، النظرة التي تؤمن بتنظيم العالم، وخطأ النظرة الإلحادية التي تؤمن بعبثية وعشوائية العالم. بل من المدهش أن العلم وضع مبدأ عجيبا، هذا المبدأ يسمى مبدأ الوتيرة الواحدة يونيفورمتريانيزم، والذي يعني أن الكون قوانينه ثابتة عبر الزمان وعبر المكان، وهذه القوانين يمكن قياسها والثقة بها. فمبدأ الوتيرة الواحدة مبدأ علمي يناقض الإلحاد تماما، لكن الملحد مرة أخرى سيتمسك بإلحاده ويرفض العلم لأن الإلحاد دين. الدليل الثامن: كل ما ظن الملاحدة أنه عبث تبين أن فيه حكمة ونفع عظيم. مثال على ذلك: قالوا أن أغلب DNA، أغلب الجينوم الخاص بالإنسان هو عبارة عن DNA خردة
جنك DNA، بقايا تطور. لكن نكتشف اليوم أن هذا الجنك DNA هو من أعجب عجائب الجينوم. فهذا DNA الخردة جنك DNA أصبح يطلق عليه في المجلات العلمية اسم الكنز الدفين. وتأسس علم عملاق على الجنك DNA اسمه علم إيبيجينيتكس. فقد تبين أن DNA الخردة يتحكم في كامل منظومة الجينوم. تبين أنه رئيس العمل داخل نواة الخلية. فالعلم كلما تقدم تقزمت تخمينات الملاحدة. مثال آخر على ذلك وهو قولهم: لماذا حجم الكون كبير؟ ما فائدة هذا الكون الضخم؟ والعلم أوضح اليوم أن حجم الكون ضروري جدا لوجودنا. ظهرت معجزة اكتشفنا من خلالها واحدة من فوائد ضخامة حجم الكون وأهمية هذا الحجم الجوهرية بالنسبة لنا. إنها معجزة العطالة أو القصور الذاتي انرشيا. العطالة أو القصور الذاتي تعني مقاومة الجسم لأي تغير في حركته. فالجسم المتحرك سيبقى متحركا بسرعة ثابتة ما لم تدخل قوة وتغير في حركته، والجسم الساكن سيبقى ساكنا ما لم تدفعه قوة للحركة. فأنت لو ركبت عربية وتوقفت فجأة ماذا يحدث؟ جسمك بيندفع للأمام. هو ده اسمه القصور الذاتي. تتوقف قوة القصور الذاتي أو العطالة على الكتلة. المدهش الذي اكتشفه العلماء أن العطالة أو القصور الذاتي لو كانت في عالمنا أقل مما هي عليه اليوم لاستطاعت أبسط نسمة هواء أن تحرك الصخور، ولما استطاعت الصخرة مقاومة أقل جهد يبذل عليها. وفي عالم كهذا نكون باستمرار معرضين لقصف كل أنواع الأشياء. ولو كانت العطالة أكبر مما هي عليه الآن بمقدار بسيط لوجدنا صعوبة بالغة في تحريك أصابعنا، ولو استطعنا تحريكها سيكون التحكم في سرعتها واتجاهها ضرب من المستحيل. وهذا يعني أننا لن نتحرك ولن نقوم بأي جهد، ولن يغادر الإنسان مكان ولادته إذا استطاع التشكل أصلا إلا بجهد جهيد. من المثير ومن نعم الله عز وجل أن مقدار العطالة في هذا العالم بهذا المقدار الذي هو عليه الآن. والأمر الذي أدهش الفيزيائيين أن كتلة مجرة درب التبانة والتي منها كوكبنا لا تشارك في ضبط العطالة إلا بمقدار 1/10 في المليون، وكتلة الأرض لا تضبط العطالة إلا بمقدار 1/1000 في المليون. وهذا يدفعنا للقول بأن العطالة والقصور الذاتي الذي نحيا اليوم على ثماره والذي من خلاله نمارس نشاطنا هو نتاج مجموع كتلة الكون ككل. فبعض نعم كتلة الكون ما استوعبناها إلا مؤخرا. فجاهل هذا الذي يزعم عدم فائدة المجرات البعيدة. قال الله تعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. وكلما توسع العلم ظهرت عجائب الحكمة في الخلق، وسيبقى الملحد متمسكا بإلحاده رغم أنف العلم، لأن الإلحاد دين وإيمان. الدليل السابع: الإلحاد وثنية جديدة. يقول توماس هاكسلي رفيق داروين وجرو داروين كما كان يحب أن يسمى، يقول: الطبيعة هي أصل العالم الأوحد. وكان بيدلعها ويقول لها السيدة الطبيعة ديم نيتشر. فمن الطبيعة أتينا وأتى كل شيء. هذا هو المفهوم الإلحادي، لكن هذا أيضا هو عين التصور الوثني القديم. فالإلحاد ليس أكثر من عودة للوثنية والمناداة بقدرة الطبيعة وأنها مصدر الوجود. وفي الواقع وصراحة هذا التصور الإلحادي لقدرة الطبيعة على الإيجاد هو تصور مختل عقليا. لماذا؟ لأن هذا التصور يقع في تناقض عقلي عجيب. فكيف ظهر الكون والزمان والمكان من اللازمان واللامكان ذاتيا؟ كيف أتى الكون بهذه الثوابت الفيزيائية cosmological constants التي أتى بها؟ كيف تعلق سبب ظهور الكون على نفسه وهو بنفسه لم يظهر أصلا بعد؟ تناقض غريب لا يقع فيه إلا مسلوب العقل. ثم كيف ظهر الكون بالصدفة مع أن المكان والزمان هما شرطان لحصول الصدفة؟ فالصدفة تحتاج إلى زمان تظهر فيه ولمكان تحدث فيه، والكون جاء من اللا زمان واللا مكان،
وبالتالي من اللا صدفة. عجيب والله أمر الملاحدة. دائما أستحضر قول الله عز وجل عن هؤلاء: وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. ثم بعد ذلك كيف قامت الطبيعة ديم نيتشر، كيف قامت هذه الطبيعة بخلق الإنسان والأميبا والبكتيريا وكل صور الحياة، بينما نحن بكل جامعتنا وكل تقانتنا وكل علومنا وكل مختبراتنا لا نستطيع أن ننتج ولو أبسط صور الحياة. ثم كيف ظهرت القيم الأخلاقية التي ينادي بها كل إنسان سواء طبقها أو لم يطبقها؟ كيف ظهرت هذه القيم من عالم مادي لا يعرف شيئا عن معنى الأخلاق؟ كل هذه الأسئلة تؤكد أن الإلحاد هو انتحار متواصل للعقل البشري. الإلحاد هو عودة لأحط أنواع الوثنية القديمة لا أكثر. وهنا أستعير عبارة الدكتور حسام حامد في كتابه الإلحاد وثوقية الوهم حين قال: الملحد ارتقى جبل السفسطة، وبينما هو على وشك أن يقهر أعلى قمة من قمم السفسطة، وإذ تعترض آخر صخرة وما أن يصعد إذا به يجد جماعة من الوثنيين كانوا يجلسون قبله في نفس المكان هناك منذ قرون. فما أن يصعد الملحد أعلى جبل الإلحاد إذا به المسكين يكتشف وثنية إلحاده. الدليل السادس الذي أقدمه في هذه الحلقة هو خرس الإلحاد أمام كل سؤال وجودي. الإلحاد لا يقدم جوابا على أي سؤال وجودي على الإطلاق. الأسئلة الوجودية هي الأسئلة التي تتعلق بمصير الإنسان، مثل كيف بدأ كل شيء؟ الإلحاد لا يملك جوابا. ما غرض وجودنا؟ الإلحاد لا يملك جوابا. ما مفهوم الغاية والقيمة والحكمة وما بعد الموت؟ ولماذا نحن هنا؟ ومن أين أتى الكون؟ كل هذه الأسئلة يعاني الإلحاد أمامها من الخرس التام. مع أن هذه أسئلة وجودية لا يحيا الإنسان في هذا العالم إلا لمعرفتها، لكن المسكين الإلحاد يعاني من الخرس التام أمام هذه الأسئلة. الإلحاد فوضى معرفية، لا يعرف جواب أي شيء، وكلما سألت قال لك ربما في المستقبل نعرف جواب بعض هذه الأسئلة. إيمان فجوات مستقبلية، فيوتشر جابس لا أكثر. العجيب في الموضوع أنك لو كنت ملحدا لا قدر الله وشعرت بالخوف من عدم وجود جواب لهذه الأسئلة، الإلحاد يغضب منك لأنه يريد أن تبقى هكذا عبثيا عدميا لا تعرف غاية وجودك، ويحاول دائما أن يقنعك أن هذا هو الموقف الأمثل، على الرغم من معرفتك يقينيا أن لهذا العالم معنى، وأن لوجودك معنى، وأن هناك غائية وجودية، وأنت تشعر بذلك بشدة، إلا أن الإلحاد دائما يصر على أن يقذف بك لسراب الفوضى ويشحنك بكل سفسطة لكل شيء، ويوهمك أنك بذلك إنسان عقلاني. أكبر مخدر للعقل على الإطلاق والله هو الإلحاد. الدليل الخامس: الإلحاد مخدر للقيمة. الإلحاد أفيون الأخلاق، فاعتقادك بعدم الحياة بعد الموت هذا أكبر مخدر للقيم والأخلاق والمعنى. الإلحاد يقدم عزاء ضخم لكل المجرمين والقتلة والزناة بأنه لا بعث ولا حساب، وداخل هذا التخدير المتعمد يصبح الاغتصاب أمرا محايدا كما يقول دوكنز. الاعتقاد بأن الاغتصاب خاطئ هذا اعتقاد اعتباطي تماما، وقد أصاب دوكنز، وإلحاديا دوكنز مصيب. فمن أين لك داخل الإلحاد أن توصف الاغتصاب بأنه خطأ أو صواب؟ أول هدية يقدمها لك الإلحاد أنه ينزع الطمأنينة من قلبك، ثم ينزع القيمة والغاية والمعنى، ثم يقنعك بمنتهى الهدوء أنك حجر بين الأحجار، مجرد نفاية نجمية ستار ستاف كما يقول كارل سيجان، مجرد وسخ كيميائي كما يقول ستيفن هوكينج، كتلة من الكربون غير النقي مع الماء. لكن هل هذا هو الإنسان؟ ألسنا جميعا نوقن بوجود حس الضمير الخلقي؟ ألسنا نشعر بوخز الأخلاق
حين نفعل شيئا مشينا؟ أليست كل المحاكم والدساتير والقوانين والقضاء لأن هناك معايير صحيحة للخير والشر والصواب والخطأ؟ ألا تكفي هذه الأدلة البسيطة الفطرية على إثبات أن الإنسان ليس مفصلا على طراز المادة ولا يمكن استيعابه في إطار الإلحاد؟ نعم، أتفق معكم أنه قد يكون هناك ملاحدة على أخلاق، وهذه بالمناسبة أكبر حجة لنا، فحتى الملحد لا يستطيع إنكار القيم الأخلاقية بداخله. قد يكون هناك ملحد لا يمارس الاغتصاب، لا يقتل، لا يسرق، قد يكون هناك ملحد بالفعل على أخلاق، لكن لن يكون هناك إلحاد أخلاقي، فالأخلاق تتعلق بالإنسان لا بالإلحاد. الإلحاد شيء والإنسان شيء آخر تماما. الدليل الرابع وجود الكون. وجود الكون أكبر دليل على خطأ الإلحاد. لو أن ملحدا رصد جهازا معقدا غامضا سيفترض بناء على إلحاده أنه طالما أن مكونات الجهاز في نفس العالم المادي إذن هذا الجهاز هو نتاج عشواء، لكن المؤمن يقرر أن هذا الجهاز يحتوي على تعقيد وظيفي، تعقيد متخصص ليؤدي وظيفة معينة، يحتوي على معلومة أدت لوجوده، وفوق ذلك هو ظهر بعد أن لم يكن موجودا. هذا دليل عقلي قطعي على أن هذا الجهاز لا بد له من موجد، فالعقل يقرر أن هذا الجهاز مصمم. الكون هو ذلك الجهاز الضخم الذي ظهر ويحمل بداخله الثوابت الفيزيائية الدقيقة، الثوابت التي لو اختل ثابت واحد منها لما كنا هنا اليوم موجودين لنتناقش. أكثر من 1000 ثابت فيزيائي اكتشفناهم حتى الآن. في كتابه قدر الطبيعة يعرض الملحد اللادري أستاذ الوراثة مايكل دانتون أكثر من 500 ثابت فيزيائي، لو اختل ثابت واحد منهم بمقدار بسيط لما كنا هنا أصلا. أما عالم الفيزياء الفلكية والحاصل على الدكتوراه في الفيزياء الفلكية من جامعة تورنتو بكندا العالم هيروس صنف بحثا جمع فيه أكثر من 1000 ثابت فيزيائي. كل هذه الثوابت صنعت بإتقان. أكثر من 1000 ثابت فيزيائي اكتشفناهم حتى الآن. قال ربنا سبحانه: قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. بعض هذه الثوابت حتى تستوعبها يقول العلماء لو أنك غطيت قارة أمريكا الشمالية بالعملات المعدنية وصعدت بهذه العملات إلى سطح القمر وفعلت ذلك مع مليار قارة بحجم قارة أمريكا الشمالية فإن عملة واحدة فقط هي المطلوبة، ولو أتيت بغير هذه العملة فلن نكون هنا. هذا في ثابت واحد من الثوابت الفيزيائية التي أودعها الله عز وجل في الكون، ثوابت فيزيائية تبهر من له عقل. ثابت آخر زي الثابت الكوني لو اختل لحظة ظهور الكون بجزء من مليارات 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 الأجزاء لما ظهر الكون. On the other hand, this cosmological constant is tuned to 1 part and 10 to the 120 decimal places. Nobody thinks that's accidental. That is not a reasonable idea, that something is tuned to 120 decimal places just by accident. That's the most extreme example of fine-tuning. No force in the history of cosmology has ever been discovered to be that finely tuned. The cosmological constant needs to be set to 1 part in a trillion, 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 trillion. Otherwise the universe would be so drastically different that it would be impossible for us to evolve. That the cosmological constant arrived at such a tiny value by chance seemed to be out of the question, but the alternative explanation was also impossible to contemplate. هذا الكلام الذي سمعناه في ثابت واحد فقط من الثوابت الفيزيائية والتي اكتشفنا بعضها وما زلنا نكتشف. فهذا الكون جهاز عملاق لا تستطيع بعقلك أن تنكر أن فيه تصميما مبهرا. الظاهرة المتقنة المبدعة دليل مباشر بالعقل والحس والنظر والرصد والمنطق على أن لها موجدا، دليل بديهي يلزم العقل. قال الله عز وجل: أم خلقوا من غير شيء
أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. لذلك المؤمن هو أكثر الناس عقلانية في التعامل مع ما بين يديه من أدلة، فالدين هو أن تبحث بالأدلة العقلية ثم تصل إلى الحقيقة. أما الإلحاد فهو أن تنفي وجود تبرير لأي شيء ثم تزعم أنك فكرت بعقلانية. لكن هنا قد يقول الملحد ربما هناك أكوان متعددة، وهذه فكرة في منتهى السخف لا علاقة لها بالموضوع أصلا، فالأكوان المتعددة هي فرضية لم تثبت بدليل علمي واحد. ثانيا، هل من المنطق أن تفترض مليارات الأكوان حتى تهرب من الإلزام الديني لوجود كوننا؟ هل هذا منطق؟ ثالثا، كما يقول كريستيان دوف، لو حاولت أن تغرق السمكة بكل محيطات العالم فسوف تبقى تثبت وجودها، فأنت لو افترضت مليارات الأكوان ستبقى الثوابت الكونية في كوننا تثبت وجودها، فأنت لم تفعل شيئا بافتراض وجود أكوان متعددة سوى أنك قد تفترض أدلة أكثر تعقيدا. فكل فرضية لكون جديد هي إضافة لإشكالات أعمق بالنسبة للملحد لو كان يتدبر الموقف الذي آل إليه. الدليل الثالث نظام التشفير. كل خلية من خلايا جسمك وجسم الكائنات الحية فيها شريط من الDNA داخل كل خلية اللي هو الجينوم. هذا الشريط عبارة عن سلسلة من الحروف تصل للمليارات. في الإنسان مثلا كل خلية من خلاياه يوجد بها 3 ل 4 مليار حرف، وكل مجموعة حروف بتشكل شفرة. هذه الشفرة تقوم بتصنيع جزء معين من أعضائك أو وظائف الأعضاء. فعضو معين زي الجلد ده عبارة عن بروتين شفرته توجد في الDNA الخاص بكل خلية من خلايا جسمك. أيضا شبكية العين هي الأخرى عبارة عن بروتينات شفرتها توجد داخل الDNA، ونفس الكلام يقال عن كل أعضاء جسمك ووظائف جسمك. الشفرات الخاصة بالDNA اللي بتطلع البروتينات هي شفرات رباعية، تشفير رباعي ألف جيم ثاء سين أو CGTA. هذه الشفرات بتتابع معين تعطي شفرات لبروتين محدد، ولو اختلف ترتيب حرف واحد في هذا التتابع فلن يظهر البروتين الذي نحتاج إليه. الغريب أن بعض البروتينات تنتج من شفرتين متجاورتين، والأغرب أن الشفرة الخاصة بالبروتين يمكن أن تعطي بروتينا آخر لو قرأت من اليسار لليمين. قال الله تعالى: هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. بعد نسخ شفرة البروتين المطلوبة الناسخ للرسالة واللي احنا بنسميه mRNA، هذا الناسخ يسافر مسافة طويلة ناحية مصنع البروتين. مصنع البروتين أيضا موجود في الخلية اسمه رايبوزوم. لذلك دائما الناسخ mRNA يكون محاطا بإنزيمات الحماية والأمان. بعد أن يتم تصنيع البروتين فإنه يأخذ شكلا ثلاثي الأبعاد، وهذا الشكل الثلاثي الأبعاد للبروتين هو الذي يعطيه التخصصية الوظيفية، أي يجعله يقوم بوظيفته المطلوبة منه. واحتمالية ظهور الشكل الثلاثي الأبعاد بالصدفة هو ضرب من الخيال، ولا يمكن توقع هذا الشكل الثلاثي الأبعاد للبروتين من حروف الشفرة التي تشكله. والمدهش أن الإنزيمات التي تقوم بعملية نسخ شفرة البروتين وإنزيمات التنظيف وإنزيمات التبريد بعد النسخ وإنزيمات الحماية والأمان أثناء انتقال الشفرة للمصنع وإنزيمات تشكل النمط الثلاثي الأبعاد للبروتين، كل هذه الإنزيمات توجد أيضا شفرتها في أماكن أخرى من الDNA. فالأمر في غاية التعقيد والتنظيم، وفي كل ثانية تظهر ملايين البروتينات داخل خلايا جسمك، وحجم 50 خلية من خلايا جسمك بالكاد تملأ النقطة التي نكتبها في آخر السطر. وهنا لنا أن نسأل: كيف يحصل تحول بعض شفرات البروتين المكتوبة على الDNA إلى إنسان متمايز الأعضاء والوظائف والتركيب؟ كيف يحصل تحول كلمات مكتوبة إلى لحم ودم وعظم وأعضاء وعين وكلى وكبد وجهاز تناسلي؟ كيف ظهر التشفير من البداية؟ وكيف علم الكائن بحاجته لهذه الشفرات وهو لم يكن قد ظهر بعد؟ المدهش أن طريقة ترتيب حروف الشفرة بتاع الDNA
ده ترتيب ملوش قانون فيزيائي محدد، مفيش قانون فيزيائي أو كيميائي بيحكم هذا الموضوع أو يتحكم في ترتيب القواعد أو يتحكم في ترتيب الحروف، وهذا يدل على أن الموضوع ليس طبيعة وليس قوانين مادية أو أرضية. خريطة الDNA هي خريطة لغوية عبارة عن لغة، حروف معقدة مركبة قانونية لأنها تنشئ قوانين غاية في الضبط، قوانين الإبصار، قوانين تحول موجة الصوت إلى نبضة كهرومغناطيسية، قوانين تنشئ إنزيمات هضم، قوانين تنشئ هرمونات غاية في الضبط والإتقان، بقدر ما تحتاج منظومة إعجازية. أبسط بديهيات العقل والمنطق تقول أن خالق هذه الخريطة هو خالق عليم قدير حكيم قوي، خاصة وأن الخريطة تصل إلى أهداف معلومة مشفرة مسبقا ويحكمها نظام يعرف عاقبة كل عمل. فالجنين في بطن أمه لا يحتاج إلى الهواء، ومع ذلك تشفر داخل الخريطة الجينية الخاصة به الرئتين، ثم تظهر الرئتين أثناء المرحلة الجنينية وسيستفيد منها بعد خروجه من بطن أمه. إذا لم يكن هذا هو الخلق المتقن فما هو الخلق المتقن؟ مراكز العلم البحثية العملاقة التي تدرس الحياة خارج الأرض Search for Extraterrestrial Intelligence، هذه المراكز تدرس أي إشارة تأتينا من الخارج لفعل ذكي عبر التلسكوبات. لو رصدنا مثل هذه الإشارة ولو كانت إشارة مكونة من 10 حروف فإن العلماء سيقطعون أن هناك ذكاء يحاول التواصل معنا. رسالة من 10 حروف تعطي هذا اليقين، وأنت في كل خلية من خلاياك لديك رسالة مكونة من 4 مليارات حرف. ألا تعطيك هذه الرسالة أي برهان أيها الملحد؟ الدليل الثاني: العالم من حولك محايد أخلاقيا، بريء أخلاقيا، لا يوجد جماد ولا كائن حي سواء نبات أو حيوان خير أو شرير، صادق أو كاذب، صالح أو فاسد. العالم كله من حولك محايد أخلاقيا، بريء أخلاقيا، ليس هناك مفهوم مادي للأخلاق، لا توجد ذرة داخل دماغك ولا دماغي ولا دماغ هتلر تخالف قانون فيزيائي واحد. كل العالم بما فيه ذرات جسدك محايد أخلاقيا، لكنك أنت كإنسان لست محايدا أخلاقيا. أنت تمتلك قيما أخلاقية بداخلك تجعلك إنسانا أو لا إنسان. الأخلاق هي دليل آكد على أننا مكلفون. أنت أيها الإنسان مركز هذا الكون أخلاقيا، قيميا، معنويا، غائيا. هذه القيم ليس لها معنى إلا أنك مكلف. هذه القيم ليست نتاج مادة وإنما نتاج مقدمة سماوية. المادة مهما تطورت لن تأتي بمفاهيم من خارجها، فمجموع الأصفار لن يساوي إلا صفرا. فالأخلاق كالإنسان تماما، فوق المادة وفوق الطبيعة. لو كان الإنسان حيوانا كاملا لكانت حياته بسيطة، خالية من الأسرار، خالية من الطقوس الغامضة والمعتقدات والرموز، ولا يعرف أرقى الحيوانات تطورا طبقا للتطور شيئا من هذا كله. وهنا يكمن معنى اللحظة التي صنعت عصرا جديدا. وهذه كلمة علي عزت بيجوفيتش رحمه الله في كتابه الإسلام بين الشرق والغرب. فوجود الأخلاق اللامادية هو دليل آخر على خطأ الإلحاد. الدليل الأول: وجود الأنبياء. دائما ينسى الملحد أن الأدلة التي يواجهها ليست فقط الأدلة المادية وأدلة العقل وأدلة الرصد، وإنما هناك دليل آخر يتغافل عنه، وهو دليل وجود الأنبياء. ظاهرة النبوة والرسالة من الظواهر التي يتوقف عندها التاريخ، فالرسالة ليست حدثا فرديا لا يتكرر، ولا هي رغبة نفسية عند أصحابها، بل هي على العكس من ذلك تماما. فكثير من الأنبياء كيونس وأرميا ومحمد صلى الله عليه وسلم توقفوا في بداية رسالتهم ورهبوا الموقف، ولكن دعوتهم استولت عليهم أخيرا بعدما تبين لهم أنها دعوة نبوة ورسالة. فرهبتهم للموقف في البداية تدل على التعارض بين اختيارهم وبين الإرادة الإلهية العليا، وفي هذا دليل
على استقلالية حجة الرسالة عن الرغبة الشخصية والنزعة النفسية. أيضا النبوة لا تقدم معاني للحياة فقط، بل إن كل خير في الوجود فمنشأه من جهة الرسالة، فبدون النبوة والرسل والرسالات تتحول كل القيم في هذا العالم إلى هباء. بدون الإيمان بالأنبياء يتحول الإنسان إلى نفاية نجمية ستار ستاف، يتحول إلى وسخ كيميائي. بدون التسليم بصحة الرسالات تتحول كل الأشياء الجميلة إلى رعب، ويصير الكون بلا هدف، وتصبح كل الغايات السامية هراء لا يطاق. فالعالم لا يستمد قيمته من ذاته، ولذلك لا يرغب عن الإيمان بالله ورسله إلا من أراد أن يسفه معنى وجوده. قال ربنا سبحانه: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. أما التثبت من صحة الرسالة فأمر يسير، ومدار التسليم بصحة الرسالة يتوقف فقط على صدق مدعيها ورجاحة عقله. فمدعي الرسالة إما أن يكون أصدق الناس لأنه نبي، أو أكذب الناس لأنه يفتري في قضية عظيمة، ولا يلبس أصدق الناس بأكذب الناس إلا على أجهل الناس. وهذا كلام شيخ الإسلام رحمه الله. فالاستدلال على صحة دعوى الرسالة أمر يسير، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم لم يدعي أحد أنه كذب ولو لمرة واحدة. في أول يوم في بعثته قال له المشركون: ما جربنا عليك إلا صدقا. وقد عجز البشر عن إظهار كذبة واحدة له صلى الله عليه وسلم على مدار عمره، مع تعدد مواقفه وكثرة أخباره. بل قالوا: ما عهدنا عليك كذبا قط، بل اشتهر قبل أن يصبح نبيا بالصادق الأمين. وهذه صفته أيضا في سفر الرؤيا: ثم رأيت السماء مفتوحة وإذا فرس أبيض والجالس عليه يدعى أمينا صادقا وبالعدل يحكم ويحارب. والمعجزات التي أتى بها النبي صلى الله عليه وسلم تزيد على 1000، ونقلت هذه المعجزات هم صحابته أصدق الخلق. وبعض معجزاته صلى الله عليه وسلم شهدها آلاف الصحابة، مثل نبع الماء من بين أصابعه الشريفة حتى توضأ منه وشرب 1400 صحابي، والحديث رواه البخاري ومسلم. وعندنا 150 حديثا دعا فيهم النبي صلى الله عليه وسلم ربه وأجيب في الحال والناس يشهدون. فالشهرة بالصدق مع الكثرة في تنوع الأدلة على صحة الرسالة مع المعجزات مع دعوته للإيمان بالله الواحد، تلك العقيدة التي نادى بها كل الأنبياء، التوحيد الذي ينزه الله ويقدسه سبحانه، لم يبق عليه اليوم سوى المسلمون. كل هذا يقطع أننا أمام نبي. فدليل النبوات من أكبر الأدلة التي تواجه الملحد. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. حجة الملحد عند الله سبحانه يوم القيامة باطلة بلا قيمة طالما وصله دليل النبوات وأنكره. قال ربنا سبحانه: والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. فمن بعد ما استجاب الناس لحجة النبوات وعلموا أنها موافقة للفطرة والعقل والحجة والبرهان، لم يبقى للملحد حجة عند ربه يوم القيامة. وليس أشد خزيا من الذي يرد على الله وحيه. الله يرسل إليه الأنبياء ويرفضهم. ليس أكثر من الذي يرد النبوات ولو قال: أنا ربوبي أقدس الله في كل لحظة. قال ربنا سبحانه: إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. فليس أكثر من الذي يرد على الله وحيه ولو ادعى أنه ربوبي. وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. فالبينات والأدلة والحجج على صحة الرسالة وصحة طريق الأنبياء وضرورة اتباع الأنبياء، هذه البينات والحجج في الأنفس والآفاق قبل أن تنزل في كتب الأنبياء وقبل أن يأمرونا باتباعهم أصلا. فالدين هو الذي يبرر
معنى الأخلاق. الدين هو الذي يبرر لماذا أنا أريد أن أفعل الخير وأترك الشر. الدين هو الذي يبرر وأخذ الضمير الأخلاقي داخلي وداخلك. الدين هو الذي يجيب عن كل سؤال وجودي: لماذا نحن هنا، وماذا بعد الموت، وما هي الغاية. كل هذه الدلائل والبينات توجب على العاقل أن يسلم لله سبحانه، يسلم له بالخلق والأمر. ألا له الخلق والأمر. يسلم لله ويؤمن بكتبه ورسله وقدره واليوم الآخر. يدين لله سبحانه بدين الأنبياء جميعا، دين التوحيد، دين الإخلاص والعبودية وتقديس الله سبحانه، الدين الناصع الكامل الباقي إلى يوم الدين. ولذلك كانت كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله أثقل كلمة في هذا الكون وأعظم كلمة، لأنها كلمة الإسلام والتسليم، كلمة تجعلك إنسانا له مهمة وله غاية، كلمة تجعلك باحثا عن رضا ربك. وهذا البحث عن الغاية تستشعر به سواء كنت ملحدا أو كافرا أو مسلما، فهذا البحث الفطري لم يبرره سوى الدين. وفقنا الله وإياكم جميعا، مؤمن ملحد، للحق حيث كان. وأوصيكم أن تطلعوا على كتاب الإسلام بين الشرق والغرب لعلي عزت بيجوفيتش رحمه الله، الكتاب الذي كانت له بصمة في حياتي وحياة كثيرين غيري. الكتاب في أول رابط أسفل الفيديو في وصف الفيديو. ونلقاكم على خير إن شاء الله، والسلام عليكم.